السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة النجمة السداسية لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو مفرش للسفرة. سهل وبسيط لكن جميل في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل بأي طبعا نوع خيوط احنا حابينه او اي سمك خيط احنا حابينه، بس على شرط ان يكون حجم الابرة اللي انت بتستخدميه مناسب لسمك الخيط. هشتغل معاكم بخيط صوف هو مائل شوية للسميك او داخل على السميك شوية، مع ابرة رقم 4 ملم. هستخدم لونين للوحدة، بنستخدم النجمة بلون وبستخدم قاعدة المفرش كله بلون تاني مختلف، وليكن الابيض او الاوف وايت على حسب ما انت حابة. لكن ممكن تستخدمي في مفرشنا النهاردة او وحدتنا النهاردة بقايا الخيوط بالنسبة للون النجمة نفسها. يعني انت ممكن تعملي المفرش كله قاعدته وليكن يعني مثلا باللون الابيض او الاوفايت او الاسود او اي لون انت حباه، هيكون ده لون القاعدة للوحدة بتاعتك. لكن لون النجوم هتغيري بقى في المفرش كله او في وحداتك كلها على حسب عددها. النجمة كل نجمة فيهم بتكون بلون هيديكي شكل حلو جدا ومميز. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الاصابع، او نعملها بطريقة جديدة. يعني انا اول طريقة بعملها اني بلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط مش جنب بعضه لا عكس بعض، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية وابتدي ادخل تحت الحلقة الاولى. بعد ما لفيت ايدي بيتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي الناحية التانية واخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان يقفل الدائره السحريه، اما طرف الخيط المتصل بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل طبعا ما ابتدي اقفلها. طيب اقفلها ازاي؟ بلف الخيط وبخرج من الحلقه دي، بكده بكون ارتفعت سلسله. انا طبعا كنت عايزه اشتغل معاكم الطريقه التانية، بس عشان ما اطولش عليكم في الفيديو هشرح لكم الطريقه التانية لعمل الدائره السحريه في فيديو خاص بيها صغير كده، هيكون ايه لمجرد بس المعلومه. زي ما احنا شايفين السطر الاول هبتدي اشتغله ب 12 غرزه عمود، ما بين كل 2 عمود بلفه هشتغل سلسله. هبتدي اشتغل سلسله كمان، وهعتبر السلسلتين دول مجرد ارتفاع. وداخل الدائرة السحرية هبتدي اشتغل 2 عمود بلفة في البداية. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج. كده معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون اشتغلت اول عمود بلفة موجود عندي، كمان عمود، ونعتبر السلسلتين يا بنات بس مجرد سلاسل ارتفاع. كده اشتغلنا 2 عمود، هاخد سلسلة وكمان في نفس الفراغ 2 عمود، 1 2 وسلسلة. لو حاسة ان الدائرة السحرية بتاعتك واسعة شوية شدي خيط البداية، ضيقي سنتر او مركز الدائرة زي ما انت عاوزة، وابتدي اشتغل 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة لغاية ما بكمل 12 عمود بلف. في نهاية السطر كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طبعا بتشدي خيط البداية تقفلي مركز الدائرة. بعد كده بعد ما خلصت اخر سلسلة بروح لاول عمود، السلسلتين ماليش علاقة بيهم، اول عمود انا اشتغلته ابتدي ادخل فيه وهخلي معايا كمان خيط البداية واقفل بغرزة منزلق بالشكل دوت. هبتدي يا بنات انا عاوزة اشتغل فين هنا؟ عاوزة اشتغل هنا في المكان ده ما بين العمودين، اوكي، بالاضافة كمان ان اللي انا هشتغل فيه السلسلة. في المكان ده هرتفع سلسلتين ونفس المكان اللي انا فيه، وهشتغل عمود واحد بس بين العمودين اللي انا طبعا شغالاهم تحت، لاني محتاجة اشتغل عمود واحد بس في المكان ده. هنا هيقابلني بقى السلسلة، فوق السلسلة دي بشتغل عمود واحد، سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس العمود الفراغ عفوا عمود كمان، يعني فوق سلسلة عمود سلسلتين عمود. هنا هقابل العمودين 1 2، لا مش هشتغل ولا تحت حرف الفي ده ولا تحت حرف الفي ده، هروح ما بين العمودين. شايفين بقى الفرق ما بين العمودين؟ هشتغل هنا عمود واحد بس، ارجع فوق السلسلة اشتغل عمود من تحت هنا اهو، شايفين عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ، 1 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بصوا نتيجة ان احنا اشتغلنا في المكان اللي ما بين العمودين ان اصبح معايا انا تحت كان عندي 2، هنا بقى عندي 3، اوكي.
لو انا اشتغلت على العمودين كان هيكون عندي كام؟ انا هيكون عندي هنا 2 عمود وعمود من على اليمين وعمود من على اليسار، كان هيكون عندي 4، وانا محتاجة ان يكون معايا 3 بس، يعني انا ماشية على عدد محدد. اذا بقرر ان ما بين العمودين بشتغل عمود، وفوق السلسلة بشتغل عمود سلسلتين عمود، بوصل لغاية نهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت عمود فوق السلسلة عمود سلسلتين عمود، هنروح بقى لأول عمود اشتغلته. عن السلسلتين ماليش علاقة بيهم، أول عمود اشتغلته بدخل فيه ولسه خيط البداية معايا، خلاص هخليه معايا مفيش مشكلة، واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طبعا السلسلتين دول مجرد ايه سلاسل ارتفاع، ما اعتبرهاش من العدد. انا عندي هنا الشغل بيكون فين؟ 1 2 3. انا هنا فوق العمود رقم 2 من المجموعة بتاعتي، برتفع في فوقيه سلسلتين وابتدي اشتغل في نفس الفراغ هو عمود بلفة واحد. والعمود اللي بعده رقم 3 من تحت، لكن هو دلوقتي بالنسبة لي رقم 2. هيقابلني السلسلتين بشتغل فوقيها عمود سلسلتين عمود، زي بالظبط تحت ما كنت بشتغل عمود 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. هبتدي هنا فوق الثلاث أعمدة بشتغل 3 عمود بلفة زيهم، يعني بشتغل على الزاوية زي ما كنت بشتغل تحت عمود سلسلتين عمود، وفوق الأعمدة بقى المرة دي بشتغل فوق كل عمود منهم عمود. وصلت للسلسلتين اشتغل عمود 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني عمود، وبكرر فوق كل عمود 1 2 3 بشتغل عمود، فوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود. طيب هنا العدد بقى معايا كام يا بنات؟ انا عندي طبعا السلسلتين هشتغل فوقيهم زاوية تانية فوق، لكن عدد الاعمدة بقى 1 2 3 4 5. ليه؟ لاني فوق التلاتة انا بزود، باخد واحد من الزاوية دي وباخد واحد من الزاوية دي، بيكون عندي العدد بيزيد 2، في كل مرة هيزيد معايا العدد 2. بكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما خلصت الزاوية فوق السلسلتين هبتدي هنا اشتغل اخر عمود عندي، هو اول عمود عندي في المجموعة اللي تحت. بكمل المجموعة في نهاية السطر، وفي السطر اللي جاي بردك هيكون تكملة المجموعة الاولى في السطر ايه اللي جاي. بنسيب السلسلتين وفوق العمود نفسه الاول بشغل غرزة منزلقة واقفل كده زي ما احنا شايفين. السطر ده هبتدي بقى طريقة التلاعب بالالوان اللي احنا عارفينها مع بعض وشرحناها مع بعض اكتر من مرة في اكتر من شكل، ان ممكن يكون فكرتنا النهاردة كلها عبارة عن شكل سداسي الأعمدة، لكن مع اختلاف الألوان ومع تداخل الألوان عشان نرسم الرسمة بتاعتنا بتدينا شكل تاني مختلف تماما عن شكل سداسي الأعمدة اللي احنا نعرفه. هرتفع 1 2 سلسلة وهشتغل فوق أول فراغ عندي هنا عن نفس الفراغ هو عمود بلفة، لأن سلاسل الارتفاع بتكون عبارة عن سلاسل ارتفاع. العمود اللي بعده عمود، بقى كده اشتغلنا 2 من اللي تحت عندي ال5. اخر عمود هنا عندي هبتدي بقى الزاوية هيكون فيها عمودين هيكونوا باللون الابيض، يعني دايما السطر ده هيكون ال5 اعمدة اللي في النص باللون الاحمر، الزوايا هتكون باللون الابيض، يعني بشتغل باللونين واحنا ماشيين مع بعض. هبتدي بيكون عندي الابره حلقه، بلف لفه واحده بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا الابره 3 حلقات، الف خيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هخليهم على الابره واجيب بقى اللون الابيض، هلف حلقه على الهواء واقفلها كمان عقده بدايه، واسحب اللون الابيض من تحت ايه الحلقتين اللي باللون الاحمر. الخيوط بقى كلها اللي انا مش بشتغل بيها بخليها معايا في الظهر عندي هنا اهو من تحت. هبتدي الف الخيط واشتغل هنا داخل الزاوية عمود سلسلتين عمود، كده عمود 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ عمود، بس هغير اللون في العمود الاخير. هلف الخيط هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين هبتدي انزل اللون الابيض واسحب اللون الاحمر. بصوا بقى خيط اللي هو البداية ده بيفضل معايا كده في الظهر زي ما هو، لكن اللي ببتدي ابدل فيهم هو الابيض والاحمر. هسحب بقى الاحمر من الحلقتين الباقيين عندي. هتحسي الغرزة واسعة شوية كده، لا شدي اظبطي طول الغرزة. ارجع اشتغل على ال5 عمود 5 عمود، ومعايا اللون الابيض من تحت اهو 1 2 3 4. خامس عمود ببتدي اغير فيه اللون تاني يا بنات. معايا الابره حلقه، بلف بدخل فراغ الاخير، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، هنزل الاحمر وارفع الابيض اشتغل بيه. الاحمر بيكون في ظهر حرف الفي وانا بشتغل. هسحب بقى باللون الابيض من الحلقتين، هشد الخيط شويه، بصوا بظبط
شكل الغرزة بتاعتي الأخيرة. هشتغل عمود سلسلتين عمود، وفي آخر عمود في الزاوية ببتدي أغير اللون للون التاني. 1 2 عمود كمان اهو. في آخر حلقتين هنزل الأبيض وارفع الأحمر، يظبط ارتفاع غرزتي. واشتغل 5 عمود باللون الأحمر، 2 في الزاوية، عمود سلسلتين عمود هيكونوا باللون الأبيض، وبكرر لغاية ما بوصل السطر بتاع نهاية السطر بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. هنا هنبتدي نكمل. انا عندي هنا اشتغلت، بعد ما اشتغلت الزاوية هنا باللون الأبيض، اشتغلت أول عمود باللون الأحمر وتاني عمود كمان، وبكده بنكون كملنا المجموعة بتاعتنا ايه اللي كانت عندنا من تحت. هبتدي اسيب السلسلتين واروح فوق العمود الاول اللي اشتغلته، واخلي معايا الخيط الابيض. دايما هنفضل الخيطين بنشتغل بيهم وهما ايه مع بعض. في السطر اللي جاي هيبتدي اللون الابيض يزيد واللون الاحمر يبتدي يقل، يعني هشتغل الثلاث اعمده اللي في النص بس باللون الاحمر، والعمود ده والعمود ده هشتغل باللون الابيض، بالاضافه طبعا للعمودين اللي باللون الابيض من هنا ومن هنا، وكمان بالاضافه للزوايا نفسها بتكون باللون الابيض. 1 2 وبشتغل العمود ده فوقيه عمود كده 1. وهنا طبعا في نهاية السطر هيكون عندي 1 احمر. تاني 1 ببتدي اغير اللون فيه، هشتغله لغاية نصه وابتدي انزل اللون الاحمر. بصوا يا بنات، مرة بنزل لون في الخلف وفي لون تاني بيكون في الامام، يعني انا مش بنزل مرة ده ومرة ده كده فوق بعض ولعبك الدنيا، لا، مرة واحد بينزل كده وواحد عندي بينزل كده. يعني بصوا انا هنا اهو مش هجيب اللون الاحمر هنا وابتدي اسحب الابيض. بصوا هتبصوا تلاقوا انا عمل عندي هنا شنكله، هيتربط الاتنين في بعض كده اهو، ده بيجي على ده كده، ده انا مش عايزه كده. تمام، اذا انا هخلي دوت في الخلف والابيض لما بينزل في الامام. عندي هنا اهو هاخد الابيض بسيب بقى الاحمر ورا، لكن هو معايا بردك هنا عندي في ظهر الشغل، بسحبه من الحلقتين واظبط شغلي وابتدي اشتغل العمود اللي جاي ابيض، والعمود اللي بعده وخيط الاحمر معايا في الخلف مش سايباه ابيض. يبقى اشتغلت هنا ايه 1 من الاحمر اللي كانوا على اليسار، يعني انا كده ماشيه جهه اليسار. 1 من الاحمر الاخير اشتغلته ابيض، واشتغلت فوق الابيض ابيض، وهنا عندي الزاويه بشتغل فيها باللون الابيض بردك، عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ باللون الابيض. ارجع تاني هلاقي اللون الابيض دوت هشتغل فيه بردك باللون الابيض، والعمود الاول اللي هو من ال5 يعني اول واحد واخر واحد بيكونوا باللون الابيض، هبتدي اشتغل فيه باللون الابيض. لكن المره دي هسحب حلقتين وهسيب ايه الحلقتين التانيين اسحبهم من ايه باللون الاحمر. طيب انا كنت بسيب اللون الاحمر لورا، لا هسيب بقى اللون الابيض هنا عندي علشان لما اجي اسحب بصوا اهو الخيطين بعيد عن بعض، بسيبه كده من الامام، اسحب الاحمر واظبط ارتفاع الغرزه بتاعتي واشتغل الثلاثه اللي في المنتصف باللون الاحمر. 1 2 3 بغير فيه اللون في اخر حلقتين، هسحب حلقتين هسيب الاحمر من ورا واسحب الابيض هنا اهو، واخلي الاحمر عندي في ظهر الشغل، هسحب من الحلقتين واظبط ارتفاع غرزتي واشتغل بقى ايه 1 2 تالت واحد بيكون داخل الزاوية، عمود سلسلتين عمود بقى كده. دول التلاتة دول عندي باللون الابيض. 1 2 3 2 سلسلة عفوا، بس مش 3 لان احنا شغالين من الاول ب2 سلسلة. هبتدي اشتغل عمود داخل الزاوية تاني وبعتبره من العدد معي. اللي بعده عمود فوق العمود الابيض يبقى 2 عمود فوق العمود الاحمر يبقوا 3، وفي اخر واحد بسحب حلقتين هنا، هسيب الابيض من قدام واسحب الاحمر من الخلف، اسحب اللون الاحمر من الحلقتين واظبط طول الغرزة بتاعتي، واقرر ان انا ببتدي اشتغل 1 2 3 باللون الاحمر وارجع 1 2 3 باللون الابيض، سلسلتين 3 باللون الابيض، وهكذا. زي ما احنا شايفين هيبتدي بقى ايه معايا الشك بتاعي بيزيد اللون الابيض والنجمه بتاعتي بتبتدي تترسم زي ما احنا شايفينها. هكمل لغايه ما اوصل لنهايه السطر وارجع لكم تاني. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين اشتغلت اخر عمود عندي، بعد كده هروح اقفل بمنزلقه، بسيب السلسلتين وفوق اول عمود بروح اقفل بغرزه منزلقه.
السطر دوت هبتدي اشتغل على العمود بس اللي في المنتصف التلاتة. انا كده عندي 1 2 3، العمود اللي في المنتصف بس هشتغل فوقيه عمود باللون الاحمر. 1 2، وبعتبرهم سلاسل ارتفاع، وفي نفس الفراغ بشغل عمود بلفة 1، وفي نهاية العمود ببتدي اغير اللون، اسحب باللون الابيض من الحلقتين الباقيين. ابتدي اشتغل بقى. عندي هنا كام عمود؟ انا عندي هنا الاحمر هشتغله ابيض، يبقى كده 1 2 3 4، وداخل الزاوية بيكون عندي عمود، يبقوا 5 سلسلتين، وارجع اشتغل 5 عمود باللون الابيض. كده 1 2 3 4، وهيقابلني الزاوية. حاولي تسحبي خيطك في الخلف كده شوية عشان خاطر ما يبانش معاكي ما بين الخيط الابيض. ابتدي اشتغل الزاوية، عمود سلسلتين عمود، كده عمود، يبقى مكمل ال5 دول. 1 2 سلسلة، وارجع اشتغل العمود التاني، وبيكون اول عمود عندي في المجموعة اللي على اليسار. 1 2 3 4، هيقابلني بقى التلاتة باللون الاحمر. باخد اخر عمود، اول عمود فيهم بيكون اخر عمود عندي من المجموعة دي اللي هو رقم 5. في اخر عمود بسيب حلقتين على الابرة باللون الابيض واسحبهم باللون الاحمر. اشتغل عمود واحد بس باللون الاحمر، هسحب حلقتين بالاحمر، وارجع اسيب تاني الاحمر واسحب الابيض من الحلقتين الباقيين، واكمل تاني 5 عمود، وبعد كده يعني 4 عمود، وبعد كده الزاوية بتاعتي بصوا انا عندي 1 2 3 4، والزاوية الخامس سلسلتين 5 عمود، وهكذا بكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر. ان فوق العمود المنتصف باللون الاحمر بشتغل واحد بس، وبقية الاعمدة عندي والزوايا كمان بتكون باللون الابيض. هكمل وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض علشان نوصل للنجمة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها اهي، بتكون بالشكل دوت. انا طبعا الشكل السداسي ده كامل، فاضل لنا السطر الاخير اللي هو طبعا بنشبك فيه. هكمل السطر ده وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني بكده بتكون اكتمل شكل النجمة معايا خلاص، لكن السطر الاخير لسه ما اكتملش اللي هنشغله مع بعض دلوقتي ان شاء الله. وفي نفس الوقت بردك في اخر سطر، يعني اول وحدة بشغلها بالكامل بالسطور بتاعتها كاملة. يعني احنا هنا اشتغلنا بسم الله دي 1 2 3 4 5 6، والسطر اللي جاي يبقوا 7 سطور بشتغلها كاملة. وبعد كده ببتدي في الوحدات اللي بعدها بشغلهم لغاية اخر سطر واحد بس، بسيب السطر الاخير لاني ببتدي اشبك فيه. بعد ما اشتغلت اخر غرزة بروح لاول غرزة اشتغلتها هنا، وطبعا احنا عارفين ان السلسلتين احنا ايه ملناش علاقة بيهم. هبتدي اقفل بغرزة منزلقة، الخيط الاحمر بسيب منه 10 سنتي، وببتدي في المرحلة دي اسحبه بابرة التنظيف وانضفه داخل الشغل. همشي بمنزلقة، انا مش بشتغل بقى فوق العمود ده خالص، همشي بمنزلقة لغاية الغرزة اللي بعدها وارتفع سلسلتين، وهبتدي اشتغل على كل فراغ يقابلني غرزة عمود بلفة واحد، وكل السطر بتاعي بيكون باللون الابيض بما فيهم طبعا اول مكان انا قفلت فيه بغرزة منزلقة عمود. كده خلاص انا ثبت اللون الاحمر، بس بسيب منه 10 سنتي وبنضفه ايه داخل الشغل. لما باجي انضف اللون الاحمر بنضفه في نفس اللون الاحمر، اني مش هاجي انضفه في الابيض هنا. تمام يا بنات؟ هبتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني، عمود واحد بس، وخلاص انا كده شغالة بشكل سداسي الاعمدة بشكل طبيعي خالص خالص بدون اي تلاعب بالالوان. السطر الاخير فقط لا غير. عمود عمود عمود، وصلنا للزاوية بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود بنفس الطريقة. 1 2، وكمان في نفس الفراغ عمود. المجموعة دي طبعا احنا ابتدينا في نص المكان هنا، لكن انا عندي هنا المجموعة دي هبتدي اشتغلها بشكل طبيعي. فوق كل عمود بشتغل عمود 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 لغاية ما اوصل للعمود اللي باللون الاحمر او اللون المختلف اللي بتشتغلي بيه، مش شرط يعني، انا بس عشان النهاردة احنا اشتغلنا بالاحمر فبقول الاحمر. وصلت للعمود ده مش هشتغل فوقيه عمود، هاخد سلسلة واحدة بس مسافة وهسيب تحتها العمود ده واروح للاعمدة اللي بعده باللون الابيض. ابتدي اشتغل عمود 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 لغاية ما اوصل للزاوية يا بنات. بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود، وهوريكم بردك هنعمل فيها ايه. كده وصلت للزاوية بشتغل عمود، كنت باخد سلسلتين صح؟ لا، هاخد سلسلة واحدة بس، وهجيب الوحدة التانية المقابلة ليا من الوش كده، من وانا على الوش، هنا الوش هنا الوش، لكن انا عندي ده ظهر الشغل تمام.
هنزل من تحت السلسلتين دول اهم، دي عندي زاوية، بنزل من تحت السلسلتين اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين على الابره، الف خيط واخرج منهم بالشكل ده. ده لو انا هشبكهم بغرزه حشو. طب انا مش هشبك بغرزه حشو، محتاجه تكون الشكل اضيق شويه، مش محتاجه فراغات. هنزل هسحب الخيط وهخرج من هنا ومن هنا كمان بغرزه منزلقه، وارجع ارتفع سلسله، وفي نفس الفراغ هو بكمل بقى العمود بتاعي اللي كان ناقص في الزاويه. ارجع اشتغل على الاعمده دي اعمده لغايه ما اوصل للعمود اللي باللون المختلف، عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما اوصل لمكان العمود الاحمر. طيب هنا انا وصلت خلاص للمكان ده، كنت باخد سلسلة صح؟ لا انا مش هاخد سلسلة وهرجع فيها تاني، بس هعمل ايه؟ شايفين المربع التاني؟ هاجي هنا خيطي لفوق، من تحت هنا بنزل من تحت السلسلة دي اسحب الخيط واخرج، واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. بالشكل ده انا كده كأني اشتغلت السلسلة يا بنات اللي انا كنت باخدها في المكان ده، وارجع تاني اشتغل اعمدة فوق الاعمدة اهو. بصوا المكان عندي متساوي لغاية ما اوصل للزاوية الجديدة. تشبيكي ما بيكونش ايه فوق الاعمدة نفسها، انا تشبيكي في الفراغات السلاسل بس. هنا وصلت للزاوية عمود، بدل ما هاخد سلسلتين هعمل ايه؟ هاخد سلسلة واجي هنا للزاوية المقابلة ليا، من تحت بنزل اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة هاخد سلسلة وهروح في نفس الفراغ تاني اكمل عمود بلفة تاني، واكمل بقى اعمدة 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 واعمدة، وبكرر بنفس الطريقه. بصوا يا بنات بتكون طريقه التشبيك بتاعتي كده، يعني انا بيكون عندي المكان ده فيه فراغات كده. اذا مش حابين تشبكوا بالطريقه دي الطريقه الاساسيه اللي هي طبعا ايه للمفرش بتاعي، وبكمل بقى لنهايه السطر زي ما احنا شايفين. طيب انا مش حابه يا رندا ان انا يكون عندي الفراغات دي، وعاوزه اقفل بطريقه مغلقه خالص ما يكونش فيها فراغات، اقفلي بالخيط والابره او بغرزه المنزلقه، وشرحناها مع بعض سواء الخيط والابره ليها فيديو خاص بالتشبيك على القناه، وكمان طريقه غرزه المنزلقه ليها بردك فيديو خاص بيها على القناه. اتمنى طبعا ان الاتنين ينولوا اعجابكم. دي كانت فكره الفيديو بتاع النهارده، وبكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقه زي ما شرحنا ايه بنفس الخطوات. ودي كانت فكرتنا النهاردة، أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.